كان يا مكان في سالف العصر والأوان إنسان زهقان وكمان ملان، بس لسه فاضل ساعة على الأذان. نضيعها ازاي؟ بسم الله، ده من قلة الأكل ولا إيه؟ أنت مين؟ أنا أنغامي يا ستي. هو أنا لازم أغني عشان تعرفيني؟ أنغامي بيتكلم كمان. أنا قصدي يعني أنغامي في بودكاست، يعني حواديت ما بتخلصش. تعالى أحكي لك حكاية الزهق ليه؟ بحث. في تجربة اتعملت علشان نعرف إجابة السؤال ده. جابوا مجموعة من الناس وقعدوهم في أوضة فاضية ما فيهاش أي حاجة غير زرار بيكهرب لمدة 10 دقايق، وطلبوا منهم يسلوا نفسهم. اللي حصل بقى إن 25% بس من الستات و67% من الرجالة قرروا يكهربوا نفسهم. وده بيوضح لنا نقطتين مهمين. اولا، ليه الستات بيعيشوا اطول من الرجاله؟ ثانيا، الانسان ممكن يتحمل احساس الصعق الكهربائي ولا انه يتحمل احساس الملل. قد تظن ان الملل سببه الفضاء، لكن دي معلومه مش حقيقيه. الملل سببه ان اللي بتعمله مش عاجبك ولا داخل دماغك، وفي نفس الوقت مفيش اختيارات تانية، فتقرري تغسلي المواعين ولا انك تقعدي تذاكري. المواعين اللي بتتخانقوا على مين يغسلها كل رمضان بقت بسكر دلوقتي. وده يخلينا نسال سؤال مهم: هو الانسان كان بيسلي نفسه ازاي قبل السوشيال ميديا؟ كان بيتفرج على التلفزيون؟ لا، قبل كده كمان. كان بيدخل السينما؟ لا قبل كده كمان. كان بيسمع الراديو؟ لا، ابعدي شويه كده. مش انتي، لا اله الا الله، عدي. تخيلي معايا كده بيت ما فيهوش تلفزيون ولا سمارت فون ولا حتى راديو. الناس دي لو ما كانتش ماتت بالكوليرا كانت هتموت من الملل. لكن ظهر راجل همام قاعد على القهوه وسايب البيت للمدام، وقال للي قاعدين: عندي ليكم حكايه غريبه عن صبيه من بلد جريبه. وفضل يحكي لنص الليل عن حواديت وقصص، والناس سهرانه تسمع وتشرب. ومن هنا ظهرت شغلانه جديده اسمها الحكواتي. ولما اتطور شويه بقى يغني على الربابه وسموه شاعر الربابه. الحكواتي مش دايما هدفه يسلي الناس، لكن كمان بيأكد على معاني نبيله زي المروءه والشجاعه، زي سيره ابو زيد الهلالي. ابو زيد الهلالي ده بقى اول سوبر هيرو في التاريخ. محدش عارف هو اللي اتحكى عنه ده حقيقي فعلا ولا جدعنه من الحكواتي. خد عندك، بيقولوا ان سيفه لما بيطلع بيقتل 10 في ضربه واحده، وكان بيتكلم لغات مختلفه. ده مش كده وبس، ده كان يقدر يتنكر في اي شكل علشان يخلص على اعدائه. صراحه هم مش اعداء كتير، هو عدو واحد: خليفه الزناتي. 99 ليله لا غالب ولا مغلوب. 99 ليله ب 99 حكايه. ليه مش 100؟ علشان الرجاله خلقها ضيق. ده ممكن ينهار لو عرف ان شهرزاد عندها حكايات تكفي 1000 ليله وليله، وده لان المراه تستطيع والعالم يسمعها. اللي عرفته من أنغامي قبل ما يمشي ان جدك كان بينسى، وعلشان احنا برضو محدش فينا فاكر هو فطر امبارح، جدك قرر يكتب الحكايات دي وبقت توصل لك على شكل كتب. وعلشان برضو الانسان ملول ومش عارف هو عايز ايه، زهق الانسان من الكتب، ورجعنا تاني للحواديت والحكايات اللي متقاله، اللي بنسميها دلوقتي البودكاست.